وعلاش نشريها وانا قادره نخدمها، ولا وعلاش نخدمها وانا قادره نشريها؟ انتي مع المقوله الاولى ولا ثانيه؟ كتبوا لي في لي كومونتير ونروحوا نديروا هذا التشيز كيك البقلاوه بالبيستاش واللي يجي بزاف بنين وشكله راقي ويشهي. بسم الله. نبداو بالطبقه الاولى اللي فيها 200 غرام بسكوي اللي كنت رحيته، ضفت عليه 100 غرام زبده ذايبه، خلطتهم مع بعض، بعدها درتهم في السيرسو اللي القطر تاعو 20 سنتيمتر، ونعبزوا عليه مليح هكذا باش يلصق لنا يعني وما يتفتتناش بعد ما نديموليوه، وندخلوا للمجمد العطور اللي نخدموا لا كريم تاعنا. وهنايا كنت جبت 100 غرام شوكولا بلون، ذوبتها، ضفت عليها فنجان تاع حليب لازم يكون سخون، خلطتهم مع بعض، وضفت عليها لا ماس دو جيلاتين اللي فيها 7 غرام جيلاتين مع 35 غرام تاع الماء، خلطتهم مع بعض حتى يندمجوا لي كامل المكونات. بعدها صفيت الخليط تاعي باش هكذا نضمنوا انه ما فيهمش كامل يقريو. من جهه اخرى نجو نطلعوا 200 غرام كريمه سائله 35% ماده دسمه، ضفت عليها 2 بو تاع فروماج ريجيم، وضفت عليها مغرف كبيره من عجينه البيستاش، وخلطت هذه المكونات كامل مع بعض بالباتور. بعدها ندو كميه منه نضيفوه على خليط الشوكولا بهذه الطريقه، ونعاودو نرجعوه كامل على لا كريم بهذا الشكل. نخلط هذه المكونات كامله مع بعض حتى يندمجوا لنا ونتحصل على كريمه تكون بهذا القوام. ندوها مباشره نفرغوها على البسكويت تاعنا وندخلها للمجمد على الاقل 6 ساعات. بعدها جبت ورق الفيلو وقطعته على شكل دوائر على حساب السيرسو تاعنا. انا هنايا كنت ديت 10 ورقات. نجيبوا الورقه الاولى ندهنوها بكميه مليحه تاع السمن اللي كنت ذوبته، ونعاود العمليه على كامل الورق تاعي بنفس الطريقه. بعدها نقسمهم على 8 وندخلها لفوق الطيب على 180 درجه حتى تتحمر وتعطينا هذه النتيجه اللي راكم تشوفوا فيها. ومباشره نعسلوها بعسيله تكون بارده وثقيله بهذه الطريقه، نديروا لها حوالي 2 مغارف الى 3 يعني ما تكثرولهاش باش التشيز كيك تاعنا ما يجيناش حلو بزاف. نعاودوا نرجعوا للتشيز كيك تاعنا بعد ما ديموليتو، نديروا له لاباطا بيستاش هكذا من الفوق، ودرت له كميه من البيستاش كونكاسي، ونجو نحطوا البقلاوات تاعنا بعد ما كانت بردت بهذه الطريقه. والوصفه تاعنا راهي واجده، جات من اروع ما يكون، بزاف بنينه وخفيفه. ننصحكم تجربوا هذه الوصفه وتبعثوا نشوف تطبيقاتكم. ان شاء الله وصفتنا تاع نهار اليوم نالت اعجابكم. اذا عجبتكم ما تنسونيش في تعليقاتكم بلايكاتكم، ونتلاقاو في وصفات اخرى ان شاء الله.